أسعد الله أوقاتكم بكل الخير والمودة. أهلا وسهلا بكم. قصتنا لهذا اليوم هي قصة فكاهية. سألت صديقي العازب عن سبب بقائه عازبا وقد بلغ 40، فقال: كنت شديد الرغبة في الزواج وأنا في منتصف العشرينات، وذلك لأني أحببت ابنة خالي حبا شديدا، فطلبت من والدتي خطبتها، فعلمت بأن أمي أرضعتها حتى شبعت، فلم تعد تجوز لي سوى أن تكون أختا. استغفرت الله العظيم ولم أعد أفكر في الزواج حتى أعجبتني ابنة عمي، فوقعت في غرامها حتى قررت خطبتها. فقالت أمي: ابنة عمك لا تجوز لك، فلقد رضعت من صدري أيام مرض والدتها حتى شبعت. استعذت بالله من حظ البائس، ولم أفكر في الزواج حتى صادفت ابنة جارنا. كانت فتاة حسناء جذابة، ووالدها رجل من أهل الخير، فسألت الوالدة أن تطلب يدها، فجاء رد الوالدة ساحقا ماحقا: لا تجوز، لقد أرضعتها من صدري حتى شبعت حين التقيت بوالدتها في عرس أحد الجيران، فتملكني اليأس والإحباط. بقيت سنين مصدوما من صنيع والدتي التي أرضعت قريتنا وضواحيها مع مراعاة فروق التوقيت، حتى زار قريتنا وفد سياحي من السويد. كنت أعمل على تعريفهم بالقرية وتاريخها ومعالمها الطبيعية والتاريخية. تعلقت بي امرأة منهم اسمها سامانثا، احتفظت بمعلوماتها واستمرت علاقتنا سنة كاملة عبر الانترنت، فاتفقنا على الزواج وتحضير الأوراق. أخبرت والدتي بالموضوع فقالت: سامانثا هذه أليست والدتها ألمانية اسمها كلوديا؟ فذهلت وقلت: نعم يا أمي، كيف عرفت اسم أمها؟ لا تجوز يا ولدي، أمها زارت القرية في وفد سياحي ألماني لمشاهدة القلعة القديمة، وكانت تحمل سامانثا، فكانت تبكي أرضعتها عندما أحضرها والدك رحمة الله عليه إلى البيت. والله يا صديقي، منذ ذلك اليوم وأنا أعاني من تساقط الشعر من الصدمة، حتى أني اعتزلت الزواج والحب، وأصبح وقتي كاملا لتربية القطط، وتعقدت من الزواج وسيرته. أنا خايف أموت وأدخل الجنة وألقى أمي الله يرحمها رضاعة الحوريات